تعالوا اليوم نعمل أطيب فاصوليا بزيت. بنجيب الطنجرة، بنحط زيت زيتون، بنحط الثوم، وهلأ لازم نقشر البندورة. أنا حطيتها بمي مغلية 10 دقايق مشان تتقشر بسرعة، وفيكن تقشروها هيك بدون ما تحطوها بالمي. بنقطع البندورة لقطع صغيرة. وهلأ بعد ما حمسنا الثوم شوي رح نضيف البندورة. وهلأ بنضيف الفاصوليا الخضراء. في ناس بتضيف الفاصوليا الخضراء قبل البندورة، بس أنا نيقة على الخليقة، بحب البندورة تكون دايبة. وهلأ بنضيف الملح وفلفل أسود. وهلأ وصلنا لآخر مرحلة، رح نضيف الثوم المبشور والكزبرة. وهيك بتكون خلصت طبختنا. فيكن تعملوا بجنب الرز أو تاكلوها هيك. وهلأ خلونا ندوق. أنا متأكدة بعد هالفيديو رح تقوموا تعملوها، بتجنن، طيبة كتير. يلا باكا باكا.